شكون انت؟ هضر، شكون انت؟ جبتك هنا باش نعطيك واحد ال message لازم توصلو للشعب الجزائري. علاش حنا واش درنا؟ واش درت هو؟ نسيت واش صرا في مظاهرة بركات؟ نسيت واش راه صاري في الاستاد وإبوسي؟ شكون قتلو؟ لازم تحبسوا هذا العنف، هذا الفساد. ما على بالكمش بلي الشي اللي راه صاري راهي فتنة كبيرة، وقد توصلكم للهلاك. لازم تكونوا واعيين، لازم تتبدلوا، لازم. 2014 راني ضربت النار، la prochaine fois تخلصوها غالية. نقيكم واحد واحد، عيلة عيلة، دار دار، زنقة زنقة. OK جاد. Voilà، هذا هو ال message، لازم عليك توصلو جميع الجزائريين. C'est un ordre، sinon خلاص خلاص، قول لي برك انا واش ندير، خليني نروح. شوف، دير فيديو قول فيها واش قلت لك، d'accord؟ D'accord. السلام عليكم، رديت معكم في هذا الفيديو. حبيت نقول لكم la violence راهي صاريه في بلادنا، سببها شعبها، ما حتدينا حتى نتيجة ايجابية. Eh ben لازم تبدلوا ونتهناو من جدها. اللي عجبتك la vidéo تقدر تبارطاجيها مع صحابك، sinon بارطاجيهاش، c'est pas méchant ماشي. الا راكم حابين تشوفوا les bêtisiers تاع هذه la vidéo ولا les vidéos اللي فاتوا، même les vidéos اللي راهم جايين، تلقاهم en exclusivité في la page Facebook اللي راهي هنا ولا راهي تحت la vidéo. Économie, Barack Obama a décidé de... Allez, ciao. Emporté par la foule.